يا صباح الفل او يا مساء الفل على حسب الفيديو ده انتوا بتشوفوه امتى. قبل اي حاجه عايزين نقول لكم كل سنه وانتم طيبين. خلاص عامه العيد قرب. طبعا انتوا زي ما شفتوا كده ان حسن اخويا كان مجمع العيله كلها ومتجمعين كلنا علشان عجل البيبي. فطبعا لما خلصوا الموضوع ده فكلهم اتحركوا مع بعض عشان حاجتين. اول حاجه علشان نيره يعني تعبانه شويه، ربنا يشفيها يا رب، ادعوا لها كتير جدا. وتاني حاجه علشان برضه هيوزعوا اللحمه والكلام ده كله. فالبيت يعني كان يضرب يقلب، ما طبعا بعد الفرهده اللي فرهدوها طول اليوم ما لحقوش يعملوا حاجه. فكان المفروض ان هم هيجيبوا حد يعمله، بس انا قلت لا. عشان هم رايحين القاهره يعني فمش هيلحقوا يعملوه، فكانوا هيجيبوا حد. فانا لما قلت لا قلت لهم معلش انا دلوقتي راجل قد المسؤوليه، وبما ان انا اللي موجود فزي ما انتم متعودين ان انا راعي التنظيف في البيت ده، قررت للاسف يعني ان انا اللي هعمل روتين تنظيف البيت بعد عجل البيبي والكلام ده كله. فالنهارده هيبقى يوم شاق، انا عارف هيبقى يوم متعب، انا متاكد، بس انا هبقى مبسوط لان انا بحب ان انا اعمل الحاجه بنفسي. فاول حاجه قررنا ان احنا نبدا بيها علشان طبعا الدنيا مبهدله خالص. هنبدا ان احنا ننظف المكان ده علشان ده اللي كان فيه العجل وده اللي كان فيه الكلام ده كله يعني. فهبدا ان انا اكنس التراب كله وانضف الدنيا دي كلها وامسح البق. هتشوفوا معايا روتين كامل، بس قبل اي حاجه يعني حط لايك، اشترك في القناه وقول لنا كلمه حلوه يعني. المفروض يعني يحمسوني يشجعوني على اللي انا بعمله ده. انا بتعب من اجلهم، ومن اجل ان انا يعني لما بعمل كده بحس خلاص ان انا بدات اشيل المسؤوليه، بدات ان انا اعرف كل حاجه تتعمل ازاي. ما استسهلش، بدل ما انا استسهل واجيب حد يعمل مكان، بعمل بنفسي. اللي انا اقدر اعمله، واللي انا ما اقدرش اعمله وخارج عن ارادتي خلاص انا مضطر. بس ما دام انا اقدر خلاص. فدي رساله حابب اوضحها يعني. اي شاب لو البيت بتاعك برضو في حاجه اعمله. الكلام ده قلته كتير بس بعيده تاني عشان اللي ما شافش القديم يشوف ده. ودلوقتي خلونا نبدا عشان نلحق نخلص على طول، لان اليوم ده هيبقى طويل جدا وشغل كتير جدا، لان فعلا الدنيا بايظه. انا تعبت من مجرد بس ان انا نظفت الجزء اللي هناك اللي عند البسين ده، يا دوب نظفته فرهط. فهنكمل هنا ومع بعضينا بقى اليوم كله. بسم الله. شايفين المنظر؟ كل التراب ده بسبب العربيات اللي كانت بتدخل عشان تتحط فيها الحاجه، والناس اللي رايحه والناس اللي جايه، وكمان الدنيا مطرت عشان تبقوا عارفين، فالدنيا طينت. بس يا الخير كده احنا خلصنا اول خطوه ان احنا كنسنا الارض. دلوقتي بقى قبل ما نبدا في الخطوه الاهم وهي غسيل السجاد، ودي هتبقى مفاجاه عامه لكل الناس ان انا اللي هغسل السجاد. وطبعا لازم السجاد يتغسل مش بس يتكنس من عليه والكلام ده كله، عشان حاجتين. اول حاجه ان طبعا كان كل رايح وكل اللي جاي بيعدي عليه. ممكن بقى اللي في رجله كان في حاجه واللي رجله ما فيهاش حاجه، فكله كان بيعدي. تاني حاجه علشان برضو لما كانوا بيكيسوا وبيعملوا الكلام ده كله اكيد في حاجه ممكن تبقى واقعه على السجاد، فللنظافه يعني كان لازم يتغسل. فانا قلت اتطوع، محدش قال لي عليها، وكان كل الموضوع ان احنا نلم الحاجه ونمسح بس. فانا قلت لا معلش انا لازم اعمل الحاجه بضمير. فدلوقتي احنا هنمسح الارض علشان ده المكان الاهم في البيت، ده اللي كان فيه المعمعه كلها. فهنمسح عشان لما نحط السجاد نغسله يبقى المكان نظيف. فبسم الله هنبدا بقى دلوقتي ونروق على الكلام. عامة انا بدأت ازهق وبدأت اتعب. الموضوع صعب عامة، انا مش متعود ان انا بعمل كده، بس والله بجد انا ما حدش طلب مني ده، بس برضه انا قلت لازم اعمله بنفسي عشان لازم اتعود ان انا اي حاجة احتاجها اول حاجة افكر فيها ان انا اعملها بنفسي. علشان طبعا انتوا عارفين يعني راجل داخل على جواز ولازم بقى اشيل المسؤولية، واللي هو مش كل حاجة احتاجها اشوف حد يعملها لي يعني. لا ما ينفعش. حطيت صابون في الارض وبدأت ان انا امشي بالمكنة عليه عشان انضف البلاط تنظيف جامد من الاخر. والحمد لله يعني اتعلمت ازاي ان انا استخدمها يعني. الحمد لله اتعلمت وبقيت قادر ان انا اظبطها واعرف اتحكم فيها كويس. دلوقتي هنبدا بقى ان احنا نلم الميه دي عشان نبدا نحط السجاد ونخش في السجاد على طول. يا سلام يا سلام، هو ده الكلام. شيل كل الميه دي ونخش في السجاد على طول يا باشا. طبعا اعدادات الكاميرا كانت بايظه خالص، فيا رب تكون كانت واضحه، لان طبعا مش عارف اعيد اللي اتعمل ده تاني ولا هصوره من الاول، فاستحملونا على كده. ظبطناها شويه والحمد لله يعني كله اندر كنترول. وهنكمل دلوقتي هنبدا في السجاده على طول، كله اندر كنترول ما تقلقوش.
خلاص بدأنا في السجاد، هنبدأ ان احنا نغرقه ميه كده الاول. وزي ما انتم شايفين طبعا السجاده مبهدله على الاخر، مليانه تراب ومليانه حاجات، واكيد فيها حاجات من اللحمه اللي كانت موجوده، فعشان كده احنا ايه نديها غسله محترمه علشان نشيل كل الحاجات دي تبقى ايه اندر كنترول. وي بدأنا خلاص نحط الصابون، وتقريبا كده والله اعلم مفيش صابون تاني، فدول الحلوين يعني هيقضوا الغرض في دي، ونجيب صابون ونكمل عادي يعني. لان انا اتغبيت الصراحه وجبت كيس صغير على اساس ان هم سجادتين بس ما كفاش يعني، واحد ما عملش حاجه، فما علينا. خلينا نبدا بدول نديها كده على السريع على ما نجيب صابون تاني. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شايفين النظافه؟ اقل من ان امي ترقع زغروطه بعد اللي هتشوفه ده مش معلش يعني، الفرهده دي مش ببلاش. ومولع لك شمعة نورها مستني وبعيونه دمعة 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 امبابة امبابة. البتاعة دي بتفرهد الايه؟ عتبة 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 عتبة. بص اللفة دي، بص اللفة دي، بص اللفة دي. بصوا يا جماعة، لما نرفعها لفوق بتخش كده، ولما ننزلها لتحت بتخش الناحية التانية. ازاي نثبتها بقى؟ نعمل كده. حاسس ان انا معاق باللي انا بعمله ده. فما علينا، نروح نجيب صابون ونكمل على طول يعني. احنا مع بعض ان شاء الله كله اندر كنترول، ما تقلقوش، والموضوع ده مش هياخد معانا اكتر من 3 4 ساعات يعني، كله اندر كنترول. زودنا الصابون وبقى كله تمام يا باشا. بص الرغوه، انا بحب ازود صابون عشان يبقى الرغوه كتير كده. انا كل ما الرغوه تزيد كل ما احس ان انا بنضف احسن. يا سلام يا سلام. نمشي على الاحراف كده عشان نتاكد ان كل حاجه اندر كنترول. يا سلام يا سلام. يا دراعي، شادد. انا اللي خلاني اعمل كده. حاسس الحته دي محتاجه يتعاد عليها مره كمان. بس كده عسل قوي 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 يا باشا. نلم السلك كده كده احنا خلصنا اول مرحله في السجاده دي، عملناها كلها بالصابون وعملناها اللي هو غسلناها جامد يعني. دلوقتي بقى نبتدي ان احنا نشيل منها الصابون كله ونمسحها وننضفها ونصفيها ونسيبها على جنب تنشف، ونبقى خلصناها خالص ونخش في السجاده الثانيه. انا هموت واحل المشكله دي علشان ده ما ينفعش. عايز لازم نسقها منين؟ خلاص مش وقت. بسم الله. ايه رايكم يا جماعه؟ ايه رايكم بكل امانه؟ قولوا لي رايكم بالتعليقات في اللي انا عامله ده، وهل انا كنت صح ان انا اعمل الحاجه بنفسي، ولا الاحسن ان انا كنت استناهم اما يرجعوا نعملها كلنا، ولا ان انا كنت اشوف حد يعمل لنا الحاجات دي كلها؟ قولوا لي انتوا رايكم، قولوا لي كده صح ولا ايه اللي كان صح. الاختراع بتاعي بقى، هم ماسكين ايه المساحه كده فوقيها الخرطوم كده، تساوي الاتنين على بعض كده يا باشا كانهم حاجه واحده، تمام؟ ونقوم بادين ايه بقى كأن دي هي دي، ونقوم ساحبين المايه كده. مش محتاجين الشبشب بقى عشان ايه ما يكعبلنيش. انا مبسوط بالصابون ده والله. بصوا بقت نضيفه ازاي، بص الالوان خدت لونها ازاي، بصوا بالراحه كده اهو، بص كل حاجه بقت بتبرق الله ينور. الحمد لله الحمد لله الحمد لله ان ربنا قدرني وقدرت ان انا اعمل كل ده، الحمد لله والله. فهخلص السجاده دي وارجع لكم في السجاده الثانيه بقى عشان تبقوا عارفين بس ان انا فاهم. بعد ما بنلفها كده وننضفها وكل حاجه بننزل فيها الخرطوم من فوق كده علشان نتاكد ان الصابون اللي فيها كله نزل، عشان ما تنشفش بالصابون، لان لو نشفت بالصابون هيحصل حاجه انا مش عارف اسمها، بس هي حاجه وحشه يعني. بس يعني لازم نديها دش كده ايه رايق. انا اتغرقت بس. وبعد كده بقى ايه نركنها على جنب. ففين الجنب اللي نركنها فيه بقى؟ ممكن اعمل زي المره اللي فاتت واحطها هنا تهيش ولا تهيش ونصفيها بقى يا باشا. انا هقع صح؟ هقع. طيب هتسالوني انا ليه صفيتها؟ اقول لكم والله ما اعرفش، بس انا صفيتها وهرجع ارش عليها ميه تاني. بس احنا كده خلصنا من السجاده الاولى، نخش في السجاده الثانيه. تعاليل. الحمد لله ان هم سجادتين بس، الحمد لله.
نخش نغرجها. غرج يا باشا غرج. على فكرة انا ممكن اكون قاعد لوحدي فترة محترمة يعني، فهشاركوا حاجات كتير وهنعمل اجواء كتير مع بعض، فاوعوا تكونوا بتزهقوا مني، علشان ايه لو انتوا بتزهقوا هتلاقوني قعدت وما عملتش اي حاجة لحد ما هم يرجعوا. لو ما بتزهقوش وتمام وعايزين اشاركوا كل حاجة قولوا لي في التعليقات، عشان انا قاعد لوحدي وهتلاقوا عندي مواضيع كتير بسبب ان انا قاعد لوحدي. نخلص دي ونركنها جنب اختها ويبقى خلصنا السجاد وخلصنا الجزء اللي بره ده كده كله، ونخش جوه بقى. هخلص دي واوريكم ونكمل مع بعض. هو يوم طويل وصعب بس ان شاء الله احنا قده يعني. بسم الله. بس يلا اركني انت كده، مش عايزينك تاني. اوعى كده. عايز اقول لكم انا مش حاسس بدراعي باظ خلاص. نجيب الميه بقى ونشطفها علشان نركنها جنب اختها. موضوع متعب يا جماعه وصعب ورخم، بس انا مرضي ومبسوط لان خلصت يعني شبه خلصت خلاص، وكمان انا عامل حاجه كويسه، فمبسوط بصراحه من نفسي جدا وهبسط اكتر لما يجوا يشوفوا الكلام ده كله، واحس بقى اللي هو روقت عليكم على فكره. خلاص كده كله بقى اندر كنترول. هنلم بقى الصابون ده كله. طبعا شايفين البهدله. كل ده مش من البلاط، كل اللي في الارض ده من السجاد، ده اللي طلع من السجاد يعني. فاحنا هنلم كل ده وننضف البلاط ده تاني عشان ايه يبقى كله اندر كنترول. بعد كده نخش جوه نشوف بقى الليله اللي جوه، لان جوه لسه في ليله يعني في مشقه، بس كله اندر كنترول واحنا قدها ان شاء الله. حبيت دلوقتي ان انا اشارككم نجهز بس الاول ان انا صلحت الخرطوم ما بقاش بينقط ده، لان انا شلت الجزء البايظ ده شلته خالص وقصرته شويه، بس مش هتاثر في حاجه يعني، فكده احسن بدل ما بيغرق الدنيا وبتاع، فكده بتاع اكتر يعني كده قشطه. فدلوقتي احنا خلصنا بقى البلاط والسجاد والكلام ده كله، خلصنا المكان ده كله، مش ناقص غير بس الجنينه. فقلنا نسقي الزرع كده ونروق على الجنينه والحاجات دي كلها ننضفها، ونسقي الشجر برده والكلام ده كله، ونخش جوه بحيث نخش جوه واحنا مش سايبين اي حاجه ناقصانا. فكله اندر كنترول، خلي بالكم، وكله اندر كنترول. مش لاقي حاجه اقولها بصراحه، بس انا قشطه، انا مبسوط وتعبان الاثنين بصراحه. حابب استكشف معاكم الحاجات دي كلها. انا ادخل دي كويس كده واقوم جاي في النص كده في منتصف الجنينه كده، ونقوم غرزينها. بسم الله ونجرب. بسم الله يلا بينا. انا اسف يا جماعه غرقتكم، انا اسف. يلا نخش جوه بقى وكفايه لعب لحد كده. يلا بينا. خلصنا بره وريحت شويه حلوين الصراحه، وبدانا دلوقتي بقى ايه في الجزء اللي جوه. زي ما انتم شايفين كده الدنيا مبهدله خالص وبايظه خالص، واكتر حاجه بايظه في البيت المطبخ. فاحنا دلوقتي هنلم الدنيا بره وننضف الدنيا كده، وبعد كده نخش على ايه على المطبخ. ودي اخر حاجه معانا النهارده، وبصراحه انا فستكت خالص، فسريع كده هنخلص مع بعضين. فبسم الله كده ايه نكنس كل الدنيا دي ونخلصها على طول. يا مسهل الحال يا رب. نكنس كده نلم كل التراب ده، علشان طبعا لما نيجي نمسح ما نطينش الدنيا، لان لو في تراب هيطين، فعايزين نكنس كده نلم كل التراب وكل الحاجات اللي في الارض دي. فهخلص الكنس ده كله والم الدنيا ونرجع تاني بقى مكملين مع بعض. يومنا طويل لسه. يا مسهل. مش قادر. المهم خلصنا الشغل الكنيس، ونبدا دلوقتي بقى ايه هنسيق الارض يعني بميه وصابون وكلور وبتاع وايه، ونروق عليها. بعد كده ننشف. يومنا طويل وانا تعبت. انا بقالنا بتاع 5-6 ساعات على فكره، بقالي بتاع 5-6 ساعات شغال. طبعا ما بين كل ساعه والتانيه في بتاع 10 دقايق راحه كده، بس ما يتحسبوش يعني. تعالي كده قربي مني يا مسهل. بصوا مكان الحاجه، بصوا مبهدله ازاي. لازم تتعمل كويس كده، لازم يتداس عليها كده عشان ترضى، لان طبعا الدنيا كانت مبهدله جامد، وطبعا لحوسه وزروطه انتوا اكيد شفتوا كل الكلام ده. فلازم ايه تنظيفه رايقه. شغل الضمير ده بيتعب على فكره، انا ممكن اكروت بس مش هينفع، لازم نعمل بضمير. فهخلص كنسل المكان كله ومع بعضينا لسه. خلصنا كده، مسحنا المكان كله الحمد لله، وكله بقى اندر كنترول. دلوقتي بقى ان هو عايزين نسحب الميه بالصابون دي كلها على الحمام، علشان نبقى ايه نشفنا الدنيا. وبعد كده هعيد عليها تاني بس بالشرشوبه وهي ناشفه يعني، عشان ايه انشف الارض وما يبقاش عليها صابون، عشان ما يحصلش اي انتوا فاهمين يعني. بسم الله. والله يجي مني، والله انا شخص مفيد، والله العظيم انا شخص مفيد في البيت. باينه النظافه، بانت النظافه صح؟ يا سلام بس نكمل. مقلوب.
نشيل بقى الحاجات دي خالص عشان ايه نبقى خلصنا وكل حاجه تبقى اندر كنترول. وبالنسبه للاوض انا هعمل اوض، مش هعمل اوض حد عشان انا مش قادر اعمل اوض حد، وعشان خلاص بقى يعني مش شغلانه اهي. خلي دي على جنب دلوقتي، نبقى نطلعها معانا عشان انا كنت نايم هنا بصراحه. جيت اهو بسم الله طاسه بوكسه كده نمسح يا باشا الازاز كله. سلام على النظافه والشياكه. والنيش ده يعني ملوش نفس نديله تلميعه كده ولا احنا بنبوظه؟ والله ما اعرف، مش عارف، ما علينا. نمسح الشاشه كده مسحه خفيفه. يلا خلاص احنا كده مش محتاجين نروق ترويقه العيد، انا عملت ترويقه العيد من دلوقتي. طب ما عسل قوي والله يجي مني. انا كده خلصت المظهر العام، فاضل بقى اسوأ واصعب حاجه بالنسبه لي وهي المطبخ ده اصعب حاجه بالنسبه لي واكتر حاجه انا شايل همها، لان انا لا بحب غسيل مواعين ولا ما بحبش المطبخ غير الحاجتين، يا اما اخش افتح التلاجة اشوف حاجه اكلها، يا اما اخش المطبخ اعمل حاجه اكلها برضه. اكتر من كده انا ما بدخلش المطبخ ولا بحب، فربنا يسهل بقى. ناخد كل ده على الحوض علشان نديها ايه الغسله الرايقه. مؤاخذة يا جماعة لقيت دول نضاف اساسا، ما اعرفش، طب ما علينا، ما بتكانوا هنا دلوقتي. دول نضاف برضو، دول نضاف برضو، نخليهم على جنب دلوقتي. دول باينين بقى ان هو مش نضاف بقى يعني باين قوي. ودول نضاف برضو، دول على جنب. ماشي ده كان هنا بسم الله. فالمهم ان انا هخش دلوقتي على المواعين دي واروق المطبخ واخلصه وافنشه وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه، ده لو لسه فينا صحه يعني. شايفين الزياده اللي حصلت دي؟ كانت حاجات مركونه في جنب هنا ولسه واخد بالي منها. طبعا كل ده محتاج يتغسل والمفروض ان انا اللي اغسله، فما علينا. نسمي الله ونبدا. اتعلموا مني بقى ازاي تغسلوا المواعين. اول حاجه هنرش شويه ميه كده، بعد كده يا باشا ننزل بشويه صابون، شويه صابون رايق كده عشان يبقى ايه بيرغي وينضف معانا. هنجيب الليفه بتاعتنا الجميله ونقوم ايه مدينها الدعك. هو انا كده بعمل صح ولا غلط؟ مش عارف بس بتنضف وده الاهم. هو انا معرفش ليه المفروض بندعك ظهرها مع ان احنا بناكلش في ظهرها، بس هو المفروض ندعكه ليه معرفش. يا سلام يوم النظافه العالمي. انا مش عارف بقى المفروض اشطفها ولا اسيبها واشطف كله مع بعضه. نشطف كله مع بعض وش اللي بعده يا باشا الصابون. مش عارف الصابون ده كده هيكفي ولا لا، ربنا يستر بقى. الصابون ده لو ما كفاش انا مش هكمل عشان تبقوا عارفين يعني، مش اللي هو بقى هروح اجيب صابون والله ما مكمل. خش على الظهر، خش بغطا الحله ده زود له صابون يا مستحيل. بيرغيش جامد ليه؟ ممكن ممكن نحط شويه ميه كده عشان يرغي. ايوه عشان ما نخلص الصابون برضه حرام يعني. يا سلام. فبس يعني انتوا كده عرفتوا الطريقه. نكمل بقى كل دول ونرجع لكم تاني. خايفه تلاقي ورده تحلو في عينيك. المهم ان انا كده يعني للاسف مضطر ان انا اروق المطبخ تاني، لان الارض اتبهدلت صابون وميه، والحمد لله الصابون ما خلصش كله. انا راجل محافظ ما خلصتش كل الصابون، وحاليا انا في اخر مرحله وهي مرحله الكوبايات. بغسل كل الكوبايات كده واتاكد ان هي اتشطفت جيدا علشان ما يبقاش فيها ولا ريحه صابون ولا اي حاجه، عشان دي بنشرب فيها يعني بتاع الكلام ده كله، فلازم نتاكد. لكن التانيين بناكل فيهم عادي فمش شرط. المهم ان انا كده خلصت على قد ما اقدر، ويعني على قدي الحمد لله انا عملت اللي اقدر عليه. هروق بقى المفروض كل ده وامسح الرخامه دي وامسح الارض من الصابون اللي وقع عليها واخد دش عشان انا اتبهدلت جدا. بس الصابون غرقني، انا عايز اتشطف والله. المهم كده الفيديو بتاعنا خلص، يا رب يكون عجبكم واتمنى تقولوا رايكم في التعليقات في المجمل يعني، وكلمه حلوه كده عشان انا راجل يعني تعبت النهارده واتمرمطت بصراحه. انا اتمرمطت من اجلهم وهم مش موجودين وانا مش ملزم مش قوي يعني، بس قشطه. وكده الفيديو بتاعنا خلص، يا رب يكون عجبكم. لايك اشتراك كل الكلام اللي انتوا عارفينه ده، وبس كده. نشوفكم ان شاء الله على خير ومع السلامه. نكمل بقى. خايفه تلاقي ورده تحلو في عينيك تنساني ومعرفش تعمل ايه وتقطفها بايديك.